احبة المشاهدين، اليوم احنا متواجدين في العاصمة الحبيبة واهلنا طبعا عندهم مناشده اليوم. تعالوا ويانا خلينا نشوف مناشده. ورحت حتى البرلمان يعني ما استقبلوا، ما خلنا نطب، ما خلت واحد ما رحت له والله، على مود حالتنا يعني حيل حيل حالتنا تعبانة والله، ولا عنده معين ولا زلمت مريض والله. بعتنا بيتنا وسوت له عملية، واريد من الخيرين، اريدكم تساعدونا والله على السقوف يعني مالتنا والله حيل، حتى الان والله مخلينا وقاعدين، والشمس والله كتلتنا كتل الليل والنهار والله ولا ننام. اريد من الله من. هاي نص شينكو نص ما هذا شينكو وهذا ليلون، ما عندي مين يجيب البشر، ما عندي مين يجيب، يبوق ينهب يقتل، غير العالم تباوع على الفقرة. انا رجال ما عندي، مسوي عمليات، هاي العمليات، هاي عملية مسوي سرطانية عندي، ساعة الساعة ميت. هاي عائلتي وين عندي؟ 8 بنات عندي، هاي الشابة ادعي عليها الله يقبلها. يا ناس رحمونا رحمونا على السقوف، لابوك كهرباء، والله ما عندي، والله العظيم ما عندي. اطلب منها الغيرة، اطلب منها الغيرة، اهل الرحم، ماكو رحم، ماكو رحم عند البشر. يا ناس باوعونا والله العظيم باوعونا، ما عندنا والله ما عندنا، لا راتب لا رجال كبير، اشتغل عمالي، اشوف نحس مطبق عمليات، والله اجي تعبان هلكان، ما تعطيني عائلتي تاكل، ما تعطيني للسحب، مين يجيب؟ ابك ابوك اذا سلبتها من يذبون بالسجن، وهاي عائلتي وين تروح؟ يا ناس رحمونا شوي، رحمونا رحمونا. الوزراء قاعدة على التبريد، والناس الفقراء قاعدة جو البلوك. هذا تشينكو كتلنا الحال، انا حاط هسه ليلون وساتر عليه وعلى عائلتي، هم باع الفقرة، هم باع الفقرة يا ناس، خلوا عيون الفقرة باعوا لهم. اكو عالم نايمة على فلوس، والفقير وين يتوجه؟ وين يروح؟ اللي يطلعون بالتلفزيون المتفحين يجون بهاي الغرفة يقعدون، هذا الحال الكاتنة يستحمل له ساعة، ساعة ما يستحمل الله العظيم يحوبنا ويطلع. زين هات تشوفونا، تعالوا شوفوا والله. المشاهدين مثل ما شفنا انا وياكم عائلة ابو سجاد اللي هم ما يردون شيء، هو شيء بسيط، هو سقف بس اللي محتاجينه، وهم بأمس الحاجة. وابو سجاد هو طبعا مريض، وبالعلم هم يضرب كيمياوي وعنده عمليات سابقة. فاللي نطلبه من عندكم ان شاء الله يا رب ما راح تقصرون وياه، بانه توقفون ويا اخونا ابو سجاد.